J'espère que vous allez bien. Moi je suis très très bien الحمد لله. اليوم رجعت لكم dans une nouvelle vidéo مع gameplay جديد واللي هو Forza Horizon 4 كما راكم تشوفوا. Juste حبيت جماعة demander كم حاجة قبل ما نبداو la vidéo. تهودوا تحت في ال description راح تلاقوا كاع les réseaux sociaux تاوعي، منهم انستغرام، la page انستغرام تاع la chaîne تاعنا، وتاني ال groupe فيسبوك اللي حاب يجويني فيه، و même الديسكورد نخلي لكم ال link تاعه، و Steam اللي حاب ياجوني نلعبو كيف كيف. So let's go. La dernière fois هذوك les missions تاع ال début عندو يعطوكم l'auto هذيك الشابة اللي شفتوها دروك في اللود. هذيك انا شادرت سكيبيتها خاطر ماشي جاية تبدا من بديها كاع. دروك شادرت سكيبيتها وشريت Audi TTS. دروك نبداو من عند هذيك Audi TTS. ما زدرت حتى حاجة، ça fait une semaine ملي تيليشارجيتها ما درت فيه والو. دركا نشوفو واش غادي يعطونا des missions باش نتيستو هذيك الاودي تاعنا. Bon جماعة، نقول لكم حاجة، الجرافيك فيه اسطوري direct، كاش كيفاش. هيا loading طول والله. ال Audi TTS تاعنا يا درا جرافيك يا ودي سينما direct. شو وين قالوا لنا نروحو؟ انا المهم غادي نتيستو فيه l'auto تاعنا تما اللي جيناها. هيا let's go. يا ودي جرافيك وحدها. يا درا عليك، كتبوا لنا ب les commentaires. افريني فريني يا ودي، عصا وقعنب زمن والف. كدوا لي على skills في بلاكو. ايوا هنا نروحو نديرو la course تاعنا. نعرف مالها ال FPS راهم limités عند 50. فهمت لهم والو انا هاد les jeux خاطر ريقله ال résolution تاعه من بعد يعاود يهود، خاطر يطلع. Commencer صح يا ودي، خلينا نلعبو بركي ما تهضري بزاف يا ودي. الاودي تقبكم دروك حبيبي. اخر اخر يا ودي، اخر عليك. انا كيما هكا شو راكم تستفزوا فيا، كنتم تقولوا لي اخرج ما عندك. هيا اخروا كاع يا ودي، حلو طريق. Déjà نلعب لكم هكا رباني هاني نفوتها. ايوا هايا اخر، ما نطبعش نلعب normal. Audi TTS كيما تاعي. هيا bonne soirée ناقي. يا ودي راني deuxième، انا fort fort، انا بلاصتي ماشي هنا، ما يعرفوا ليش برك. خرجوا شي هاد الحية يا ربك. هربت هربت هربت. اي والله غير هنا طلعوا frein à main شوية ونخرج. ايه frein à main حكى من يطلع. ايوا صاي عرفت. يا ودي راهي تزلج ماهيش modifiée. اللي قلنا نطلعوا لها شوية ال level. يا اللي تهرست كاع ال feu تاعها l'arrière تهرس. يا درا يا درا، هادي تعرفوا ديروها. Bon ماشي هادي تاع ميزان تفاحات الاولى. ها رانا نزبلو صحيح، حرج بينا مو. يا درا هادي انا artiste على première place، artiste في مخي ما يعرفوا ليش برك. BM classe deuxième. بصح الدراهم اللي يتعاملوا بهم في هذا ال game ما على باليش هما راهم، ما على باليش غير هذا راني niveau 1 ما طلعتونيش même pas. داكشي modifier l'auto تاعي. دروك شنو نديرو؟ Bonsoir. ونستفتح شويه. Je vous guiderai dans le festival et vous aiderai à trouver des activités à travers le Royaume-Uni. صح عطينا des activités روح. Ok Brahim. اي OK ابراهيم وقع يهضر تعرفوا ديروا هاد العفسة. اي Forza في عفسه شابه، شو كي تدخل ال game تخير اسمك في وسط ال jeu يولوا يعيطوا لك اسمك يشوفوك des fois على بالك. يا ودي بالله فمك. نوصلوا عند checkpoint ونهضروا. صرا خطأ مطبعي. Passer à la prochaine manche du championnat sur route Horizon. Difficile de faire autrement quand on conduit comme ça. Mais ça ne commence qu'en automne. Tu trouveras de quoi t'occuper d'ici là. Waouh! On dirait le sosie de Francky Beaumont. Pardon, Joël Carter, en charge des relations pour les pilotes d'Horizon. Bon, voyons si j'ai quelque chose dans tes cordes. On cherche un cascadeur pour un film qui se tourne près d'ici. C'est un peu soudain, je sais, mais ça me dit... So l'équipe كيما شفتوا كانت هذه juste l'intro تاع ال game. حبيت نوريكم كيفاش ال game تستو في رحبه شغل غير ال début تاعها كيما هكا تشوفوني est-ce que نلعب نعرفش نلعب. درت له test خفيف. L'essentiel les prochaines vidéos ان شاء الله رايحين تشوفوا. على Forza Horizon 4. Bien sûr راح نشوفوا des cinématiques على drifting وبزاف صوالح، تسمى ما تراطيوش، activez la cloche and peace.